السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم من جديد في هذا الفضاء المعرفي. هذا النهار غادي نهضر على واحد الخبر جديد تداولته إحدى الصحف الإسبانية. هذه الصحيفة هي جريدة الموندو، وهي جريدة يمينية. قالت بأنها دارت واحد المقابلة مع ناصر الزفزافي. هذه المقابلة هي عبارة عن سؤال جواب، وغادي تشوفوا الحيثيات ديال هذه المقابلة وشنو قالت هذه الجريدة، بالإضافة إلى موقف أب ناصر الزفزافي السيد أحمد الزفزافي. وكإشارة، الحلقة المقبلة سأخصصها للحديث عن أسباب النزاع الذي شاب بين السيد أحمد الزفزافي وبعض البلطجية المحسوبين على الجمهورية الوهمية الذين يعيشون أغلبهم في الخارج في البلدان الأوروبية. نشرت واحد الجريدة إسبانية سميتها الموندو، وهي واحد الجريدة يمينية في إسبانيا. نشرت وقالت بأنه كان عندها واحد الحوار مع ناصر الزفزافي، حوار ديال واحد الجريدة مع ناصر الزفزافي. الموضوع ديالو هو واحد المقابلة عبارة عن سؤال جواب كيتعلق بالحيثيات ديال الحراك والاعتقال وجميع داكشي اللي مرتبط بهذا الموضوع هذا. مثلا كيفاش بدا الحراك، مور الشهيد ديال لقمة العيش محسن فكري، وكيفاش كنت كتأثر الجماهير وصولا الى داك الجماع، كيفاش صارك مع داك الامام، مرورا بالمرحله ديال الاختطاف ديالو، وكذلك الاعتقال، التعذيب، وركزت على المساله ديال انه كان كيتعذب وكانوا كيقولوا له باللي خصك تقول عاش الملك باش نحيدوا لك ما نضربوكش، وما الى غير ذلك من الامور. حتى كاع هذه المساله هذه مساله اساسيه بحال البرلمان الاوروبي علاش ما تدخلش الامور ديال حقوق الانسان. المساله اللي كطرح هنايا كتساؤل هي كيفاش وصلت هذه الجريده ديال الموندو لناصر الزفزافي. واش دخلت للسجن ودارت معاه مقابله، ولا صيفطت له فقط الاسئله هو جاوبها بشكل سري ماشي بشكل علني، ولا كيفاش؟ يعني التساؤل المطروح ولا الاشكاليه المطروحه هي هذه. كاين اللي قال بلي ان هاد، يعني قريت في مجموعه من الجرائد قالت بلي ان ناصر الزفزافي دخلوا عنده هاد الجريده هذه، دخلوا عنده السجن وداروا معاه استجواب وخداو دوك الافكار وما الى غير ذلك. اول حاجه اللي خصنا نعرفوها هو انه ما يمكنش تدخل شي جريده معينه تدخل للسجن لداخل وتاخذ الاقوال ديال شي معتقل ولا دير معاه استجواب وما الى غير ذلك من الامور. هذه المساله الاولى. المساله الثانيه هو انه نفترضوا تم السماح لهذه الجريده باش تدخل. كيفاش انه يتم السماح للاجوبه ديال ناصر الزفزافي؟ مثلا ملي كيقولهم باللي راهم كانوا كيضربوني كيقولوا لي عاش الملك، حتى كنقولها عاد كنسكت. كيفاش غيتم السماح لهذه الكلمه انها تفوت؟ انا كنت في السجن وعارف باللي انه شي مرات كنت كنبغي نخرج شي رساله معينه، منين كيلقاو هاد الامور ولا كيلقاو لك شي دفتر شي حاجه بحال هذه كتنوض القيامه تما في السجن. وما ادراك انه واحد الصحيفه اللي غادي تمشي تنشر على المستوى اسبانيا وكذلك كتقرا على المستوى العالمي، كيفاش غادي يسمحوا لهم انها تمشي بهذه المعطيات هذو؟ يعني هذه مساله ما يمكنش يتقبلها العقل، وهذه المساله هذه مغلوطه وكتبان للعيان. المساله الثانيه هي انه كاين اللي قال بلي انه راه ناصر الزفزافي ماشي دخلت عنده هذه الجريده هذه، بقدر ما ان هذه الجريده هذه صيفطت الاسئله ديالها وناصر الزفزافي هو اللي جاوب. حتى هذه المساله، حتى هذه الفرضيه هذه ما يمكنش بنفس الاسباب اللي قلتهم في الاول، على اعتبار ان الاجوبه ما غاديش يسمحوا لناصر الزفزافي انهم يخرجوها الا كان بشكل اداري. اما الفرضيه الثالثه كتقول بلي انه ناصر الزفزافي كان عطاه هذه الاجوبه ولا كان عطاه هذه الوثائق وهذه المعطيات لواحد المعتقل اللي خرج في اطار العفو ملكي. هذا المعتقل من خرج من السجن للمغرب وموراها مشى خرج للخارج في اطار يعني قوارب الموت، وهذا المعتقل من يوصل للخارج ومشى داهم لهذه الجريده وهذه الجريده عاد نشرتهم. هذه هي الفرضيه الثالثه. اما الفرضيه الرابعه اللي هي كتقول بلي ان الاب ديال ناصر الزفزافي، وهذا هو الاقرب الى الصواب، قال بلي انه ما يمكنش يكون هذا الحوار، وهذا الحوار مزعوم. اضف الى ذلك ان هذا الحوار كيتم من خلاله استفزاز المغرب، وهذا الشيء لا جينا نشوفوه في اطار واحد الوضع سياسي حاليا ما بين الدوله ديال المغرب واسبانيا، غادي نلقاو بلي انه كاين واحد المشاكل دبلوماسيه ما بين البلدين.
فاش كتجلى هذه المشاكل؟ كتجلى مثلا في غلق مليليه وكذلك سبته. كنعرفوا مزيان بلي ان المليليه وسبته الناس اللي كاينين فيها في مليليه وسبته كيعطى لهم امتيازات وما الى غير ذلك من الامور باش يبقاو تما، وكانوا كيستافدوا من الخروج ديالهم مثلا بلينصار ولا هي لتطوان باش يتقداو ويدوا بزاف ديال الصوالح بواحد الثمن اللي هو صغير مقارنه بداك المستوى المعيشي اللي كاين في مليليه، اللي هو اصلا منخفض على اللي كاين في سبنيول. وبالتالي سبنيول شافت بلي ان المغرب كيحاول يزيرها، وحتى هي من جهتها كتحاول ما امكن انها تنشر مجموعه من المعطيات خاصه في الجانب ديال حقوق الانسان. هي عارفه بلي ان المغرب في هذا الجانب هذا ناقص، وبالتالي كتحاول ما امكن انها تلعب على هذا الوتر، وهذا الشيء اللي خلاها انها تنشر هذا المقال اللي عباره كما قلت عن سؤال جواب بين ناصر الزفزافي وهذه الجريده. واللي كيأكد هذا الشيء كامل هو ان سبنيول تعاطت بواحد الشكل اللي هو كبير مع العمليه الاخيره او الهجره الجماعيه الاخيره اللي دارت في فنيدق، واللي اللي غنقول الضحايا ديال هذه العمليه ولا ديال هذه الهجره الجماعيه انا لله وانا اليه راجعون، والله يصبر ذويهم. وان شاء الله في اطار حلقات هذا الفضاء نقدروا نخصوا واحد الحلقه للهجره السريه والاسباب ديالها، علاش المواطنين المغاربه، علاش الشباب المغربي كيهاجر، يعني كيغامر وكيمشي يقدر يغرق في البحر، ومع ذلك كيزعم على هذه الخطوات هادو هربا من مجموعه من الضغوطات، خاصه الضغط الاقتصادي. يعني ما كاينش فرص ديال الشغل، ما كاينش بزاف ديال الحوايج في المغرب كتساهم يعني في ظهور هذه الظاهره هذه ديال الهجره من واحد البلد لواحد البلد اللي كيشوفوه ربما يمثل بالنسبه اليهم الفردوس الاعلى ولا شي حاجه من هذا القبيل. فالسلطات ديال سبته يعني الاسبانيه بقات كتعاون المواطنين المغاربه، وبقات كتوثق داك الشيء، وبقات كتقول لهم كتشجعهم باكثر من ذلك على اللجوء السياسي. وكنشوفوا حتى في مليه يعني ملي اسبانيول كتعطي بزاف اللجوء السياسي، خاصه مثلا بحال هاد المعتقلين ديال الحراك، يعني معتقلي الحركات الاحتجاجيه على مستوى المغرب. اسبانيا كتعامل معهم كتعاطى مع الملفات ديال اللجوء ديالهم بواحد الشكل اللي هو كبير، وبزاف ديال الناس اللي كنعرفهم اللي عطات لهم اللجوء بواحد السهوله معينه. وبالتالي كنشوفوا بلي ان في اطار هذا الوضع السياسي القائم ولا الوضع الدبلوماسي المتوتر ما بين البلدين، يقدر هذه المساله تكون غالبا، وهذا الشيء اللي كاين. وانتم لكم الراي بطبيعه الحال، تعطيونا الاراء ديالكم على مستوى التعليقات وتشوفوا واش هذا الشيء يتقبله العقل ويتماشى مع المنطق ولا لا. والى اللقاء.